مساء الخير. اليوم أظن هو الحلقة 741 من مسلسل الدمج بين بنك البحرين الوطني وبنك البحرين الكويت. 741 حلقة يمثل طبعا من يوم، كل يوم حلقة، من 741 يوم من يوم اللي أعلنوا البنكين عن نية الدمج أو فكرة الدمج بين الاثنين. صار لنا فوق السنتين وتقريبا أسبوعين نتكلم أو ننتظر هذا الدمج إنه يصير أو ما يصير. فإن شاء الله قبل نهاية 1000 حلقة، رقم حلو 1000 حلقة، إنه يصير في خلال يعني قبل بعد أحسن 1000 حلقة إنه يكون شيء حلو نتذكره في المستقبل. 1000 حلقة إنه صار الدمج بين المؤسستين أو خلاص ما في فكرة الدمج راحت وما تصير. في بلد نفتخر فيه ان احنا البانكينج سنتر اوف ذا ميدل ايست حسب ما يقال، ولا حين نقوله عايشين في عصر الحجري، ولا حين نقول الحكي ذي كنا، ولكن مثل ما قال الامور احنا كنا نفس الشيء في موضوع القطاع المالي. ولكن السؤال ليش الدمج لم يصير؟ تكلمنا في العام الماضي في رمضان السنه الماضيه، ولا الحين ما صار الدمج. طبعا له تأثير في ان في اصحاب القرار يبون الدمج يصير، ولكن في مشكله من بعض المساهمين في احد البنكين، وانا اتوقع ان في مشكله لان في احد المساهمين يملك فوق 26%، وذكر خلال العام الماضي ومعروف انه هو اللي يملك فوق 26.5%. طبعا تغيير بين ان يكون يملك 26.5% في بنك واحد وبعدين دمج البنكين، وهذا راح ينزل إلى أقل من 20%، له تأثير كبير في موضوع ربحية البنك هذه أو المستثمر هذه. ففي أمور كثير مثل هذه. إن شاء الله أن الدمج يصير خلال السنة هذه قبل 1000 حلقة، أو خلاص إن فكرة الدمج تروح على جنب والناس خلاص تمشي في أمورها مثل ما كانت قبل. فالدمج ب 1000 حلقة إن شاء الله وفي القريب العاجل. شكرا.